السلام عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله راكم كامل بخير. مساء الانوار. المنال للعبايات والالبسه النسائية. les magasins تاوعنا راهم كاين في سطيف وكاين في برج بوعريريج. la livraison عندنا 58 ولاية. capture d'écran على واش رانا نوريو وبعثوا في الفايبر تاع les numéros اللي راهم في la page تاعنا هذه. هذو اللي خارج الولاية. les adresses تاعنا في البرج رانا في البلاد، انا قرب بزاف l'hôtel تاع بن حمادي في الزمالة ورا les pompiers قد قد. وفي سطيف رانا قدام la gendarmerie تاع طنجه. كي نخرجوا حنا direct كي نشوفوا à droite نشوفوا l'entrée principale تاع la gendarmerie، le groupement تاع الجندرميه تاع طنجه. كلش يجيب لينا له. مساء الانوار. الحمد لله يعيشكم ربي يحفظكم ان شاء الله راكم كامل بخير نتوما ثاني. ريحت شوية الحمد لله يا ربي. مش 100% عيني مازالت ما تحلتش bien bien، بصح الحمد لله. وين كنت وين وليت. ان شاء الله ربي يشفي كل واحد راه مريض. اصلا راه وقت تاع مرض، راهم الناس وكل مرضى، ربي يشافي الناس اجمعين ان شاء الله. ها الله يبارك. ها راهم كل يسقسيو عليا، ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يحفظكم. هاني جيتكم كي العادة، سلعه الله الله تهبل. وحدكم تجوجي وما نجوجي لكمش قشي. على بالي بلي عندي احسن سلعه في العالم، بصح نتوما اللي تجوجيو. المهم واش راح نقول لكم، comme d'habitude كاين ال concours دوكا اللي تبارطاجي بزاف واللي تطاقي les amis تاعها في les commentaires بزاف واللي تكومونتي bien sûr بزاف، راهي راح تخير حاجة كي العادة. soit من انا اليوم يعني كاين ال manteau جديد الله يبارك دخل ما شاء الله، كاين les vestes، كاين les doudounes، وشي كاين الحجاب ثاني، جبت الحجاب ما شاء الله. على سلامتك منال طاهور. الحمد لله الحمد لله. les vestes طوال جبتي، les vestes طوال عندي في الكاشمير. كاشمير كاين في ال uni وكاين في ال uni simple، وكاين اللي جايك شغل à carreaux شوية. الله يبارك ما شاء الله. قولوا لي برك دوكا شوفوا، اولا قولوا لي est-ce que راكم تشوفوا bien وتسمعوا bien، هذه هي الاولى. نبدا لكم من الله اعلم. شوفوا نجي من الحجاب وارواح نبدا في الحوايج الثقال به الخفاف به ما نعياش ثمثم. شوفوا هذه ال veste الله يبارك ما شاء الله، هاو ticket ها هو، حدا ما تقولي راكي لبستيها بال ticket. خلينا نعرف les commentaires، راني قايستها لكم برك. ها شوفوا الله يبارك واش ندير. من الفوق fourrure ومن تحت جاية كي شغل doudoune. هيا بسم الله بسم الله يا ربي نبداو. شوف عندنا الموديل هذا قطيفة ما شاء الله، يلبس la grande taille، اكبر taille في العالم يلبسها. هذا راهو مليح ثاني هكذا في les événements خفاف ولا les occasions هكذا خفاف. هادو كاينين parce que حطيناهم البارح، كاين اللي داو، كاين même les des babouches يجيو معاهم ما شاء الله. دوك نوريكم، دوك نوريكم les couleurs اللي كاين في هذا الموديل، كاين في ال babouche. شوف وفي les couleurs ما شاء الله، chauve-souris هايل. les couleurs تاع شوفوا نسيي نغصب شوية parce que راح الحال شوية. شوفوا les couleurs ال bleu nuit، ال bleu roi، ال gris، واحد les couleurs ما شاء الله. كاين noir هو simple ما هزهم ان شاء الله يبارك، لباسين يلبسوا la petite taille ويلبسوا la grande taille. شوف و la grande taille لك حصان. شوفوا هاد la couleur. دوك شوفوا هادو، دوك نوريكم des babouches يجيو معاهم روعه. قلت لكم مليح ثاني هكذا les occasions. كاين الحجاب هذا شوف ثاني الله يبارك يلبس ما شاء الله، ها عريض يهبل. وشوفوا كتانو جاي velours هذيك المخطه الباهيه. على سلامتك يا الحمامه، ريحتي؟ ريحت الحمد لله، مش 100% بصح الحمد لله يا ربي. قلت لكم خير من كنت، كانوا عينيا مسكرين طول، ما نقدرش طول نحلهم. الرمد جاني الرمد وراه يدور، parce que déjà انا كي حطيت les gouttes اللي درتهم وكل بعثولي رانا هكذا، رانا شغل في les messages privés وكل رانا مرض، بناتي راهم مرض، ولادي راهم مرض، راني مريضه. هو normalement اللي تمرض تروح l'ophtalmologue يا اخي. على كل حال انا درت تاع l'ophtalmologue و risquيت، درت واحد les gouttes هكذا في العشية هذيك بريت، بديت ما تنحلي، وليت نتحسن، ما قعدتش كيما كنت. les gouttes حطيتهم لكم، بصح وحده ما تروح تشريهم قبل ما تروح l'ophtalmologue، هذه باينه. قداه ال manteau noir اللي لابساتو؟ ال manteau هذا le prix تاعو راهو 880، ما تحيروش، 880 oui، وفرنسيه ماهوش turc، français. و les tailles فيه من M حتى 3 XL، من M 3 XL. شوفوا نكمل. oui هذا شوفوا فيها des couleurs، هذه واحده، شوف les couleurs ما شاء الله. هادو يتلبسوا دوكا مع les manteaux، هادو اللي دايرين حجاب مع les manteaux، les vestes و demi-saison تلبسيهم وحدهم، parce que اصلا غراض وباهيين وكاملين. شوفوا درع واش باهي و les couleurs تحفة اصلا، ما تعرفوا واش تخير. كاين noir، كاين هذا taupe شغل كامي kaki، وكاين vert هذا. هذه une très belle couleur تهبل. ال rose الله يبارك ثاني راهم كاين ثلاثة les roses، ها هم زوج، هذا رايح لل saumon وهذا rose clair، كاين ال rose هذا. قلت لكم يلبسوا ما شاء الله. ها شوفوا هكذاكم تعرفوا بلي يلبسوا كيعودوا في ال ceinture ما يبانوش. en tout cas راه كلش للقيس اللي تجي تقيس. وكاين هاد la couleur هكذا 10، وريتكم 10 الوان. ها le prix تاع هذا 290. عندنا الموديل هذا شوف يلبس حتى ل 60، ها وكتانو خشين يهبل يهبل، فيه 5 couleurs. واللي دخلت هنا ت partager وت commenter وطاقي صحاباتها. يا جماعة ال cadeau راهو تخيروا، مش راني نوريلكم في ال concours. شوف الله يبارك هذا لبستو ما شاء الله، les grandes tailles اللي جاية forte مش شوية بزاف، يجي ما شاء الله في حتى ل 5 تاعو تلبس 60 et plus. شوف même كتانو جاي شغل شوية الاستيك. ها شوف كيف هنا، شوف مريح مريح في اللبسه يهبل. هذا قلت لكم فيه 5 des couleurs. هذيك الاولى كاين في ال vert، هذا كاين في ال gris، هذا c'est un gris، وكاين في ال bleu، وكاين في ال rose. ولبستهم تقتل. le prix ثاني 290. كاين هذا تاع les dames في حتى 52. هذا même اسمه نساء كبار شوية يجيهم ما شاء الله. شوف فيه ثاني les motifs. ها مورايا ما هزيتش كلش، على بالي بلي كاين ال manteau منا ثم نتعب يعيي وثقال وانا هزه يديا هكذا. نقرا شوي. manteau cachemire طوالي اذا عندك كاين manteau cachemire طوالي يهبلو ما شاء الله. شوف هذا ثاني الموديل تاع الحجاب يلبس حتى ل 56، فيه ثاني 5 les couleurs، كل واحد راهو كتانوزيه بصح اكل تاع شتا. مرحبا بكم كامل عندنا. شوف كي تجيو لهنا سقسيو واللي عجبتها طول حاجة من واش راني نوري دير capture d'écran، même si تجي دوري لهنا وما تلقايش، parce que الله يبارك عندنا السلعة بزاف. des fois ما انت ما تشوفيش tellement شوية مخلطه الحالة تما، الله يبارك السلعة رانا حتى ما نلقاوش وين نحطوها. و même كاين حوايج يخلصوا les échantillons خلاص برا، au moins كي تعود عندكم تصويره بالك يعطيو لكم الداخل. منال ردي علينا فايبر، والله غير راني نجاوب في الفايبر. شوفوا لا كثرت وكثرت وكثرت، نديرو retard تاع une journée ولا 2 jours هكذا، بصح نجاوبو لاش تا retard. شوف هذا قلنا فيه خمسة، هذا اللون وهذا bleu، هذا rose. شوفوا واش مليح. قلت لكم يلبس هادو يلبسوا la taille شوية صغيره، يلبسوا من 44 ل 54 ل 56. وما تجيوش تهزوا وحدكم هكذا، كي تعودوا هكذا تشوفي روحك شوية forte ولا ما عرفتيش la taille. هذا الموديل ال 40 ال 52 تاعو تلبس 56 وفي حتى ل 54 هكذا. تما نتوما سقسيو، en presque كلش c'est des fausses tailles. تما ديما سقسيو على la taille، ما تقراوش la taille كي ما تلقايش، زعما تلبسي 46 ما تلقايش 46، ما تشوفيش ولا ما تقيسيش، راه كلش في القيس، راهم presque كل قلت لكم des fausses tailles. شوف هادو les couleurs تاع هذا. كاين الموديل هذا يلبس من 46 ل 56 60، هذا راه فيه ل 60، خشين يهبل. ها le prix تاعو هذا 250 واللي قبله 350. شوف راني نسيي نقول les prix باه ما ننساش. اللي دخلت هنا تبارطاجي، تجامي، طاقي صحاباتها، تكومونتي في les commentaires باش تربح معانا حاجة من هذو. شوف هذا ثاني فيه خمسة les couleurs، cinq couleurs روعه. فيه في ال marron هذا، فيه في ال rose، فيهم bleu، وفيه هذا اللون رايح للبيج. شوف noir بال beige ثاني، هذو لبستهم روعه. هذو ل 60، فيهم حتى ل 60. Bon كاين موديلات جديدة في ال peau de chameau. شوف ثاني ما شاء الله، le prix 290، comme c'est des prix imbattables. الله يبارك ما شاء الله. Presque هادو كامل فيهم les tailles من 40، من 42، 44 حتى ل 54. شوف الله يبارك تحفه. ها كيما هذا ال peau de chameau 10 سنين تكرهي منه طيشيه وحدك ما يكذبش. شوفوا les couleurs. وفي لبسهم اصلا ما شاء الله. وهذه la couleur هذه ثاني، الموديل فيه خمسة الوان. هذا c'est du vert militaire ويبان شوية foncé هنايا، بصح هو رايح لل vert militaire وال gris en même temps. دوكا موديل واحد اخر يلبس ثاني حتى ل 54. شوف la même couleur هذه كيما اللي قبلها. كاين في ال rose هاو هذا ويبان هكذا، بصح كي تلبس حاجة واحدة اخرى. اللي يلبسوا الحجاب راهم فاهمين. كاين في marron nègre كيما هذا، كاين bleu jean هذه، شوف couleur تهبل، كاين bleu nuit، وكاين في البيج هذه. شوف الله يبارك ما شاء الله، لبستو تحفه، يلبس حتى 54 56. Déjà فشلت كي فشلوا يديا شوية نهضر معاكم شويه. كل خير كاين ما شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. مرحبا بكم كامل عندنا. شوفوا نحلوا صباح من 9، ما هي من 9 للمغرب برك، المغرب نسكروا، ما نخدموش الجمعه، ديما ما نخدموش الجمعه. وفي ساير ليام à part السبت نخدمو من 9:30 للمغرب. Bon دخلت موتيفات في الجلابه ما شاء الله. شوف motif يهبل هذا جديد. فيه ثاني حتى 54. شوفوا واش به. في trois couleurs برك هذا ال motif جديد. شوف والكحله موديل ما شاء الله. كاين موديلات ثاني هايلين في الجلابه، ها تاع peau de chameau هذه تهبل تهبل، لبستها تقتل. دوك نقيس لكم هذه la couleur مليحة مليحة مليحة، هذه فوق القانون. شوفوا نقيس لكم هذه، وكل عندهم نفس اللبسه parce que la même marque. Malgré هاي ما تجينيش يعني مع الالوان يعني لابسه تجي بصح. pour avoir une idée برك. شو ما طاحش خماري. شوف شوف، الله يبارك، لبستها وش مليحه. تلبس من 40 حتى ل 52. ها و les tailles، اني زدت جبت les tailles الكبار سمانات اللي فاتو، هادو les 2 semaines هادو اللي فاتو جبت غير la taille صغيره، بصح انا زدت جبت les tailles même في تاع الجياب. هادي ونتاع الجياب عندهم نفس اللبسه. كمل لكم les couleurs تاعها. شوف، ما هزيتش الالوان كلها. دوكا الا كان ما طولت لكمش نهز نوريكم les couleurs اللي باقيين ما هزيتهمش، نوريهم لكم هكذا برك. تاع الجياب كاينه هذه، والله ما هزيت الاخرى خلاص. تاع peau de chamois كيما هذا، هذا راهو كتان واحد اخر يهبل. هذا velours، هذا خفيف شويه. كاين ما يحبوش هكذا حاجة تجي. شوف، كاين هاد la couleur، كاين هذه، فيهم حتى 54، 56. راني دخلت فيهم les tailles. كاين في ال vert، تقتل تقتل برك تقتل برك. ها كاين في هذه l'aubergine ثاني، ما شاء الله. كاين هكذا rose رايح لل saumon. فشلت يدي، هذو عاليين وانا يا قاصفه. شوفوا، كاين bleu bleu ciel، كاين هذه camel، كاين في ال noir، كاين في البيج، روعه البيج تاعها، وكاين في ال gris. les couleurs وكل ما شاء الله. راني قلت لكم كي تجيو راكم ما تعرفوش واش تخيروا direct. شباب، ربي يسهل في رزقك ان شاء الله، ان شاء الله ربي يحفظكم كامل. دي دخلت هنا تبارطاجي، دير j'aime، دير لي في تكومونتي بزاف. اللي راح تربح تربح اي حاجة راني نوري فيها درك، حتى انا نقول لكم صاي. شوفوا لي هذا واش باهي. انا تجيني روبه والطواليت تجيهم les quatre trois quarts. شوفوا واش مليح، من قدام جاية هكذا وخشين، هذا يهبل، ومن لورا peau de chamois. موديل ما شاء الله، فيه deux couleurs، deux couleurs، deux motifs. هذه واحدة وهذه الزوجه. شوف la couleur تهبل، هذه كحلة وكاين في ال camel، وكاين motif واحد اخر يشبه برك، يعني une robe تاني تهبل، جايك شغل بالشانيل، هايلة. شوف فيها noir et blanc، فيها الجياب ما يبانوش هنايا. طاي كاينه الروبه هذه ثاني صوف خفيف ثاني، تلبس ما شاء الله، تلبس demi-saison، تلبس في الشتا. هذه ثاني عريضة شوية، مش بزاف بزاف صح عريضه. même هذه ما هزيت لكمش الوانها كاملة، هزيت لكم غير هذو les trois couleurs ومازالوا الالوان. دوك نعقب لكم على الالوان. عندنا هاد la liquette هايلة، جاي كتانها ما على باليش وشي هو، شغل ماهوش la laine، ماهوش velours، ماهوش peau de chamois، بصح جاي حنين خشين شوية وحنين. شوف هذه راهي liquette، ها liquette طويلة جاية محلولة منا ومنا، واللي حبتها كي الله اكبر، واللي حبت تلبسها une robe دير تحتها السروال ثاني جهة ما شاء الله. كي تكون واحدة ماشي طويلة بزاف تجيها روبه. هذه ثاني الله يبارك فيها، الوانها تحفة. شوف كاين bleu nuit، كاين هاد la couleur beige، كاين في ال noir، كاين في ال bleu هذا، كاين في هذه وهذه. انا نستحليتها هذه، مانيش راح نحيها. كاين la jupe تاني دخلت الله يبارك ما شاء الله. شوف تلبس les tailles standard، تلبس من 38 حتى 54. ها les couleurs تاعها ما شاء الله. le prix تاعها 180. شو les couleurs، كاينين كيما هكذا جايين هكذا شغل شوية يبريو، كاين هكذا simple خلاص، كل وحده واش تخير واش تعجبها. عندنا تريكو. شوف، دخلوا موديلات ما شاء الله. ثاني كيف كيف، راني ما هزيت لكمش. ارواحوا خيروا هنا، مرحبا بكم. شوف، شوف تريكو راهو كاين. كاين حتى اللي يلبس حتى ل 60. هذا وبين بلي ما يلبسش 60، ما تجيوش تحوسوا على هذا وتقولوا لي قلتي 60. قلت كاين حتى اللي يلبس ل 60. دوك نلحق ليه ونقول لكم عليه. شوف، normalement par rapport ليا راه باين اللي يلبس كيما هذا كبير، الله يبارك، ها 56 يلبسها largement. اللي تلبسو تكون à l'aise. شوفوا دراعو قداه يجي. شوف، كاين بزاف موديلات جديده. شوفوا هذا ثاني وش باهي ويلبس خير ربي، couleur يبان خير. ها simple فيه غير les boutons، موديلات روعه. شوف، اعراض ما شاء الله. كاين هادو ثاني يلبسوا la petite taille و la grande taille و élastique يهبلوا، والصوف تاعهم ثاني ما شاء الله. هذا الموديلات يلبسوا حتى ل 60، طوال وعراض. ها شوف ثاني فيهم راني جبتكم فيهم، الله يبارك. عاود دخلت الالوان وكلها، بلا كاين اللي جاو لقاو غير beige و gris، دوك راني زدت جبت الالوان وكل، vert، noir، ال rose. شوف هي خايت وانا نجبد بالوحدة وش بيا. ساعة العبد يعود ما يخممش. شوفوا ال rose، الله يبارك ما شاء الله، راهي سلعه top. دوكا نوريكم ال manteau الباهي اللي دخل. يا اخي استناوني دقيقة برك نبدل البلاصة. ولا doudoune وقولوا لي باك est-ce que راكم تشوفوا bien. يا اخي ريكلاميو كي تعودوا ماكمش تشوفوا bien ريكلاميو. الحمد لله عدنا نلقاو les tailles الكبار. عندي اللي جات وما لقاتش عندي غير ما كان له الدوري. انا عندي راكي اللي تجي تكوني forte، ما تجيش تدي برك parce que الله يبارك تكوني forte، لا لا، تجي تخيري اللون اللي تحبي والموديل اللي تحبي. كل مرة نستناو جديد، كل يومين جديد. ما نروحو نشوفو ما نلقاو والو في البرج، والله الحانوت فارغ. لا اله الا الله محمد رسول الله. تدخلي هكذا الحانوت ما كانش بقعة فيه فارغة، ما فهمتش كيفاش تروحوا تلقاوه فارغ. اباكم تحيروني. حنا هنا في سطيف الله يبارك عندنا الغاشي اكثر من البرج automatiquement parce que la population هنا اكثر. تما حنا هنا الحد وهذه صايد خلاص لنا السلعة parce que كاين الناس بزاف وعندنا الضيق. بصح في البرج ما كانش الغاشي، معناتها السلعة تتباع بالعقل. des fois نروح نلقى حوايج ما عندناش خلاص في سطيف، ما كانش. صح كاين le choix في البرج، كاين les styles، كاين. شوفوا راني فهمتكم، اللي تبغي حاجة تشوفها في ال live دير لها capture d'écran وتديها لهم يا اخي وتوري لهم. ما تدخلوش تشوفوا وحدكم هكذا ساعة ساعة يا اخي كنت نعماو ندخلوا البلاصة تلقاي روحك تشوفي الحاجة اللي تحوسي عليها والله ما تشوفيها، لاش تراي مقابلاتك. ما شاء الله جاني جيلي صغير، ممكن تبدليه لي جزاك الله خيرا. شوفي اختي، احنا عندنا قانون محطوط، les clients تاعنا الكل يعرفوه، عندنا نبدلو 24 ساعة بلا مزيتنا، يعني اللي ما جاتهاش حاجة، اللي ما عجبتهاش حاجة، اللي قاست حاجة، غدوه من هذاك تقلبها لنا، بعد غدوه ما نبدلوش. الله يبارك عندنا غاشي كبير، كون نقعدوا هكذا نوليو نلعبوا. الا كان عندك 24 ساعة روحي مرحبا بك بلا مزيتنا. ان شاء الله نشري ال manteau من عندك حبيبتي. مرحبا بكم مرحبا بكم. قدها تريكو طويل منال 290 تريكو، كاين 290 وكاين اللي ب 250، هادو كاين deux prix برك. هيا بسم الله بسم الله. bon هيا استناو نقلب فيستي صاي. لي نحيت نواضري ونقول له مانيش نشوف. نلبس لكم فيستا واحدة اخرى. j'espère باك تكون هذه la taille صايرة، ماهيش صغيرة بصح معليش. شوفوا لي هذا الموديل واش مليح يا جماعة. شوف شوف double face fourrure من الداخل ومن برا. la face الاولى هذه، la deuxième face uni noir fourrure noire، فيه la capuche تاني. الله يبارك ما شاء الله، لبست والله يبارك، راكم تشوفوا فيها هايلة. وكنوريكم ال manteau الباهي الباهي الباهي. شوف كاشمير المليح الله يبارك، فيه les tailles حتى 52 54. شوف فيه les couleurs، هذه gris هذه بيج. شوفوا كاينين اللي هادو راني جبت exprès اللي فيها la capuche اللي نسيتها وانا نقول لها راني مغمومه. واللي يحبوا la capuche كاين تاع la capuche راني دوك نوريكم. والكاين اللي ما تحبش la capuche يحبوا ال col هذا، هاو démontable. ها كاين بيج، كاين هادو يلبسوا حتى 56 يا جماعة. ها 56 حتى 56. bon كاين موديل هذا كيف كيف يلبس حتى 56. شوفوا لي واش مليح. شوف فيه ثاني la capuche الله يبارك ما شاء الله. شوف مخلط جاي شوية بتاع هكذا تاع les doudounes، ومن اللورا جاي كاشمير. ها شوفوا فصالته واش باهي. فيه هذا ما نقدرش نقيسوكم 56 يجيني مش شكاره برك. شوف الله يبارك، لبستو لبسه le prix باذن الله ما تلقاوه في حتى بلاصة. في deux couleurs، فيه في ال gris وفيه فيها هذا البيج. شوف la capuche تاعو جاية شغل fourrure منا والداخل normal cachemire. شوف هذا ما تخافوش منه خلاص، ما يدير الحبة ما يدير حتى حاجة. ها شوف عندنا الموديل هذا فيه حتى 56. شوف 58. ها 58 les tailles الله يبارك ما شاء الله راهم يلبسوا. باه نقول لكم عندي quantité كبيرة ما عنديش، وش هو كاين حق اللي يجيو الاولين كاين. هذا la capuche تاعو هاي fourrure كل ها و démontable، اللي تحب تلبسو من بعد demi-saison ولا كيكون مش سخان البرد بزاف ولا ثاني يتلبس ما شاء الله. هذا فيها 4 الوان مانيش قادرة نهزهم ثقال. هذا صحيح. كاين الموديل هذا اللي يعني حطيته لكم في la story لبساتو انا. عسوك نشوف كش ما نلقى وحده taille صغيرة نقيسها لكم. هاي تهبل البيج في la story، يعني قايسه ال bleu، ودركا حنقيس لكم البيج. يقتل يقتل يقتل. شوفوا لي باك واش مليح. شوف بابور la capuche نقول لك برد هذا تاع الصيف وكل الله ما تحسي بحاجة في راسك. شوف ما فيش les tailles الكبار، هذا يلبس petite taille، يلبس من 40 40 48. شوف فيه 3 couleurs. راني قايسه la bleue هذه، la bleu ciel تقتل تاني la couleur spéciale. شوف هذه، وفيه في ال noir وفيه في البيج، 3 couleurs. شوف فيه la broderie تاعو ما شاء الله ما شاء الله. عايشك. شحال la veste تاع tigre؟ 880 في زوج. les deux اللي قصتهم كنت لابستهم في زوج 880. قلت لكم prix choc راه جاك روعه تاع النمر الله يبارك. والله غير ديت واحد déjà le fait تاع فيه côté نمر و côté كحلت، مالك حل تلبسيه مع كلش، و le côté الاخر لا لا bien برك تبيشي بيه. شوفوا واش مليح. شوفوا. هذا تقول ما نحيش، تقول روح به classe. شوف دوكا نوريكم، ما نقدرش يعني نحي، خليني نزيد شويه. كاين هذا fourrure جاي خفيف، اللي ما يحبوش حاجة ثقيله. هذا le prix تاعو 580. والله نقيس 2XL، هذا يجي مش كعرب، حنقيسو لكم. وجاي فيه ليلاستيك، شوف تما في لبستو يجي متحوف، يجي هنايا cintré ومن بعد محكوم هنا ومن بعد مطلوق، يجي ما شاء الله. لبستو هذا تحفه، فيه la capuche وخفيفه. هذا راهو خفيف، الناس اللي تحب حاجة خفيفه. عندنا هذا ال fourrure، شوف ندخل حتى 52. السمانه اللي فاتت كان ما فيش les tailles، فيه غير ال 46، دوك راه لل 52. ها حتى 52 ما حبتش تبان، طلع عليكم. فيه في هذه la couleur rouge، اي هنا برك تبان هكذا فاقعه، sinon راهي شغل جاية شوية foncé. عندنا ال rose وال noir، bien sûr راني ما هزيتوش خلاص، ال noir باين كيفاه راح يكون. وفيه في البيج، شوفوا البيج تاعو تهبل، مش البيج تاع السمانه اللي فاتت، هذه شوي foncé ليها. وشي واحد سمانه قلت لكم راهم les tailles تاعهم 46، 44، 44، 52. يهبل تاني في لبستو. خي السمانه اللي فاتت قستوكم هذا، ما نضالش نعاود نقيسو. نزيد نوريكم la doudoune، كاين موديل هذا جاي fourrure من داخل هنا. شوفوا شنو taille، خلينا نشوف la taille 2XL، ما نقيسهاش. شوفوا la capuche تاعو، هذا الريش démontable يتنح، قيسو فوق هذا اللي عود يجي impossible. هذا خشين وهذا خشين. شوف هذا راه لبستو تكتل، شوفوا شنو هذا ثقيل عياني، ما نقدرش نقعد لابسات ولا. شوفوا عندنا الموديل هذا، هذا راهو doudoune ات هايلين، فيهم حتى 3 4XL. شوفوا la bleue، بس نشوفوا نشوف la taille. معليش هذا شوي صغير بس لكم. شوفوا شنو اللي ما يحبوش حاجة طويلة. دوك نوريكم les couleurs، ما هزيلكمش بصح دوك نوريكم les couleurs. كاين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ولك حل 10 ما شاء الله. شوفوا لبستهم ما شاء الله. مش راكبه. المهم هاي باينة. ها عندنا هاد la couleur. اما مش كيف les modèles، راني هزيت برك هكذا تما على الزهر. شوفوا les couleurs كيما هذه، هاي هذه جاية la capuche تاعها مقطنه، même من الداخل مقطنه وكلها. شوف ايه نشوكيكم بال prix يا اخي. le prix تاعهم 690. ها خير من تاع الجملة. شوف وفيهم les tailles، فيهم حتى 3XL. شوف وكاينين اللي ما همش مقطنين من الداخل، قلت لكم كاين اللي ما يحبش حاجة هكذا حامية بزاف وثقيله. هذا la capuche ما يفتح من الداخل مقطنين، ها كاين مقطنه وكاين اللي ماهيش مقطنه. sinon هما الله يبارك راهم la très bonne qualité. شوف ولي دخلتو دوكا راكم مراطين، راني الله يبارك وريت سلعه يا سلعه باه لحقت له. نهار نجي نروح انا ويا ارواح وكل مرحبا بكم. دوك راهي كل وحده تعيط لوحده تقولها هيا نروح. مرحبا بكم مرحبا بكم، راكم منورينا. منال والمسلسل الجميل، ربي يخليك ربي يحفظكم كامل. ادعيوا لي بك دعوه الخير مادام راكم من المؤمنين كلها، ادعيوا لي دعوه الخير وقولوا ان شاء الله يا ربي بعد عليها الضر برك. هذا ما كان parce que الصحة ومن بعد كلش. السمانه اللي فاتت كي عميت من عينيا عميت. كاين les tailles الكبار ارواحوا ما تسقسيونيش. ها وحده ما تسقسيني على la taille الكبيرة، هي وراهي كاينه. يا راني نقول لكم ونعاود لكم، الا ما لقيتوش هنا la taille الكبيرة غير ما تروحوش تحوسوا. انا راني تابعه على جالكم يا واحد الدبدوبات، تعبه كبيره. الناس يروحوا يخيروا منا ومنا ومنا ويشريوا les tailles صغار، بصح انايا نتعب باه نلقى لكم les tailles الكبار ونجيبو. شوفوا الله يبارك، 690. قلت لكم ما تشوفوش. شوفوا هذو يتجبدوا يتسنتراو ويجيو ما شاء الله، روعه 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 في اللبسه. هذه démontable، تحبوا ديروها ولا تنحيوها. كيما هذه تتلبس demi-saison normal. دوك ها ماهمش راكبين وكل، نجي ندير la capuche طيح عليا. كيفاش تجي ما شاء الله. الله يبارك يبارك فيكم يعيشك. وكاين اللي وريت لكم هادو كامل راهم فيهم les tailles، كل وحده كيفاه راهي من اللور، ها كل وحده كيفاه مخدومة من اللور، وكل فيهم النواره وكل. كاين هذا تريكو ثاني ما وريتهولكمش. شوف هذا شوفوا، او كل واحد motif، راكم تشوفوا فيه كل واحد motif زي وش هو، كل motif فيه هذا الالوان. راني ما هزيتش كلش ثاني، دوك نوري لكم واش كاين. شوف الله يبارك، راهي سلعه ما شاء الله. دوك نضرب لكم دوره خفيفة ايوا، تشوفوا العباية اللي دخلت و les capes. دوك نضرب لكم طله مادام راكم ملمومين خير ربي. نلبس veste كذا وين درتها؟ وين درتها؟ هي معليش لبست هذه برك المهم. ايه اللي سقساتني على الكاشمير الطويل، ترى وراه شوفوا la doudoune عام les couleurs تاعها، الحجاب les couleurs تاوعو. هاي ربي 56 متحوفين ما شاء الله. شوفوا même هادو الجلالب الله يباركهم كاين، مرحبا بكم. ما بقعناش بزاف بصح كاين، مرحبا. شوفوا هادو les babouches اللي قلت لكم يجيو مع هذيك الاولى اللي وريتها. شوفوا les couleurs تاعهم الله يبارك ما شاء الله، اللي تروح واجب اللي تروح. شوف كل لونه وكاين كيما هذاك الموديل الاول اللي وريته لكم تاع الروبه هذيك. شوف même ال bottes دوك نوريكم الله يبارك ثاني راه كاين ما شاء الله. الجلابه قلت لكم الالوان والله ما هزيت لكم كلش. la veste classique هذه اللي راكم تشوفوا فيها، هذه هي اللي قعدت le prix تاعها راه 200,000. فيها les tailles حتى ل 54 الله يبارك. ال manteau طويل في الكاشمير هذا هو اللي كاين الله يبارك. شوفوا لبستوش مليحة ولبس حتى ل 54 و les couleurs تاعو تحفة، ما بقالناش منه بزاف بصح كاين هكذا في هاد la matière هادي كاشمير في اللون هذو هكذا شغل à carreaux ها، وكاين في ال uni. les tailles نتوما وزهركم كل وحده وزهرها، الا زهرت لك تلقاي la taille تاعك، ولا ما زهرت لكش تلقاي وحده هزتها وخرجت بها في يدها، كي ما تكتبش ما تكتبش. شوف هذا تاع Louis Vuitton هذا ثاني ما بقاش منه حاجة قليله برك، هذا واش قعد. هادو فيهم ل 60 le prix تاعو 590، هادو le prix تاعهم شغل raisonnable. راهي كل وحده وال budget تاعها، قادرة تشري ب10 ملايين وقادرة اللي ما عندهاش ثاني تشري. لاشتا كاشمير ومتحوف وباهي ويهبل. انا عندي خو هذا جاني ما شاء الله، راني نلبس فيه غير هو. شوف، وكاين موديل هذا ثاني لبس لل 50، هذا ثاني موديل ما شاء الله، زدت حطيت منه هايل، ها français يهبل، في حتى 3 XL ثاني لبستو ما شاء الله. باين un style français déjà، هو le style français. les couleurs كاينين. نديكم، قولوا لي نعم او لا، نديكم نوريكم شوية العباية جديدة اللي دخلتها تاع دبي. ال bottes قلت لكم راهو كاين، مرحبا بكم. ها كاين les pointures، كاين les modèles، le prix تاعو كل ب290 وكل. هذا كاين في الابيض، تشوفوا الابيض تاعو يهبل، ما كانش l'échantillon برا، خلاص تباعت ثم تباعت شكي تما. شوف كاين لي شوية طالع، شوف 290، ها فيه les couleurs. المهم كاين les modèles، مرحبا بكم. هيا جاوبوني، نوريكم ولا c'est pas la peine نعاودوها خطره اخرى؟ مانال كل جمعه حلقه، والله وليت نديرها انا والفت ça y est. كون ندير ال live في يوم واحد اخر تجيني شغل ça va pas. كاين survêt تاني تهبل هادي بالبونطالون تاعها، جاية في ال cuir، حاشية cuir. هذا البونطالون الحاشية تاعو cuir ومنها normal. كاين موديلات الله يبارك ما شاء الله، راه ما كان كاين كلش، les goûts كامل كامل. نروح ندير لكم tour تحت. ها هيا ملبسينها ثاني bien. شوف الله يبارك، دخلوا les capes. ها شتو هذا فيه واحد ال 15 motifs، فيه اللي فيه العين هذيك، فيه اللي فيه جاكوار، فيه اللي فيه Louis Vuitton، فيهم كاين. راحت la connexion جماعه، راحت وليت. شوفوا la cape، la cape ما عندناش حاجة كبيرة اصلا، ما بقاتلناش. شوفوا محرجه باليد، le prix تاعها 880. في الاحلام في الجزائر ما تلقاوهاش. شوفوا حرج باليد يهبل، هذا كامل محرج باليد. شوف كاين موديلات تحفه. شوفوا يا اختي انت هي المصباح السحري، اطلب وتمنى. هذا افضل تعليق. شوفوا les modèles ما شاء الله. تشوفوا في الكتان، كتان هذو قاطفه. شوفوا كيما هذه الله يبارك ما شاء الله، تتلبس واجب، تتلبس خرجه، تتلبس كلش، simple simple، وجاية هنا محرجه كل. le prix 980. هذه كون تلقاوها اقل من 1200 و 1500 و 1600 نعطيها لكم باطل. ها شوفوا حار جديد يهبل. شوفوا les modèles. اللي عروسه ما جاتش داتها ليا عباية، والله نقول لك اختي طفرت فيك. كيما هذه تسلكيها 3 ملايين. شوفوا هذا style تاع حريم السلطان. شوف جاية هنا شو تتحكموا من تحتك شغل évasé كي الروبه تاني كيف كيف. هاهي حرج تاع يد. شوف. تشوفوها من اللور واش مليحه، simple بصح كي تتلبس تحفه. شوفوا كيما هذا الموديل، شوفوا هذا هو vert بصح فيها ال noir، وفيها ال noir تاعها اللي جاية cape كيما هذه تتلبس طول. هاي تجي trois quarts، تجي trois quarts. هنا المانكان الله يبارك طويله، فيها متر 85 ولا. شوف، وفيها اللي جاية كي القفطان هكذا كيما هذيك، شغل بالذرعين normal. وش هو في الكحل، الكحل تاعها وراه الكحل تاعها. وفيها les tailles حتى ل 60، 62، 64 اللي بغيتوها. كاين موديلات بزاف ثاني في الفراشة هذه chauve-souris، كاين في ال noir، في ال gris، في ال beige، les couleurs ما شاء الله. المهم كاين اللي يحبوا simple، ها تلقاو غير في ال côté هكذا شوية حوايج ثاني ما شاء الله، وكلش راها spéciale. كي تلبسيها وحدك، ها محرجه ماهيش. شوفوا موديل هذا وش مليح وخفيف. شوفوها من الله، شوف هذا l'arrière تاعها كيما l'avant حرجه، عاود بان لكم ثاني dessin ولا محرجه باليد. و imaginez الله يبارك خير ربي، واحد 300 modèle، impossible تجي هنا زعما ما تلقايش واش يعجبك عباية، لازم تركزي برك. الله غالب، سامحونا الاستع ما كانش هذيك، الله غالب. شوفوا هذا كل حرجه، على بالي بلي مش يبان مش ضاوي. شوفوا يا هاني ضويتها، نسيت ما خممتش طول براسي. شوف شو الله يبارك، شوف كاين موديل تاع 450 زادو دخلوا تاع ال simple هادو ب les couleurs. هادي couleur جديدة تاع بال vert خدمناه déjà من قبل، بصح ال bleu هذا couleur جديده. هادو le prix تاعهم 450. شوفوا موديلات راهم موديلات يا موديلات. والله انا نقول لكم مقواكم كيفاش رايحين تخيروا. شوفوا les capes ثاني راهم فيهم بزاف les modèles. شوفوا هذوك تاع les capes هادو من بعد ندير لكم اليوم فيديو لا live مسقم وتالي هكذا كان والو. شوفوا الله يبارك الحجرة الاصلية، ها ما شاء الله روعه. شكرا حبيبتي يعطيك الصحة. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. افتحي في مسيله يا اخي قريبه، يا اخي قريبه، ارواحي مرحبا بك. البرج راه بيناتنا même pas ساعة، ارواحوا مرحبا بكم ناس مسيله كامل والناس تاع 58 ولاية مرحبا بكم، راهم يجيونا حتى من عين ميناس. هاتوا نهضر معاكم شوية وروح. ورينا les manteaux كان عندك تعيشي يا وعاودي ال live باك يا العزيزة، راني وريت خير ربي. شوفوا les couleurs، شوفوا كيما ال vert وريت لكم ال vert بال doré، كاينه ثاني vert بال argenté. قلت لكم كاين le choix، مرحبا بكم تخيروا كيما تحبوا. هاي noir في noir، noir في ال doré. كاينه chargée، كاينه نص chargée، كاينه هكذا كيما هذه تبان chargée بصح خفيفة في اللبسه، وهذو كلهم محرجين باليد. ها كي تلبسوا راهم حاجة واحدة اخرى، راهي الله يبارك المراة تزيد فيهم النص كيما نقول. شوف محرجين باليد، كاين كيما هذه simple خلاص غير الدراع طويل وفيه هذو. يا كون تشوفوا هنايا هكذا قدامكم حاجة واحدة اخرى. بسم الله. شوفوا comme d'habitude. راني دوكا نكمل ال live. اللي ربحت راني نقولها في ال commentaire، نرجع لها في ال commentaire تاعها، انت الرابحة يا اخي. ربي يكثر الخير والناس الخير، ربي يعاونك ان شاء الله. مادام قلتي ناس الخير وهذيك تفكرت. شوفوا جمعية كافل اليتيم كي العادة راهم يلايموا، راهم يعاونوا في المرضى نتاع الباز هذوك، surtout هكذا تاع les cancers وكلش. هذو في جمعية كافل اليتيم تاع سطيف، اللي عندها حاجة تصدقها، سوا جديدة سوا ماهيش جديدة، المهم تكون نقية مغسوله ونظيفه يا اخي، يديوها لهم للمقر تاعهم. اللي تحوس على المقر تاعهم تدخل للصفحه واسمها بشرى ام العرائس اليتيمات، تدخل ليها وتبعث لها، كاين ال numéro تاعها كاين كلش. normalement même ما تلقاوش l'adresse عيطوا لها في التليفون تقول لكم وين، واللي ما لقاتش كيفاش تروح تجي تحط لي هنا انا ندي لها. المهم اللي قادرة تعاون تعاون، راهو باب اللي تقدروا ديروا فيه الخير ومضمون. راهي اصلا كي يعطيو لها الحوايج même هما راهم يديروا في les lives به كل الامانات يروحوا لمواليهم، تشوفوهم بعينيكم حوايجكم وين يروحوا. منال ديما تكلحيني jamais نلحق على ال live من الاول، عاودي ديري لنا وقت معين. يا والله واش ديري وقت معين، احنا ما عندناش وقت معين. هذه نقول ندير على 5، ندير على 10 تاع الليل، ندير programme ونقول هذاك الوقت والله ما يجي. تجيك هذيك منا، هذه منا، هذه منا، ها راح نهبل. ما شاء الله على السلعة، ربي يزيد لك في الرزق ويعطيك صحتك ان شاء الله يا رب العالمين. لا هذا الحانوت في البرج اخي، في سطيف، كاين في سطيف وكاين في البرج. ربي يشفي كل مريض ان شاء الله. يعطيكم الصحة حباباتي وصحاباتي، ونحبكم نموت عليكم. راني كي نقرا les commentaires نموت بالفرحه. الله يبارك كم هائل من الناس اللي راهي تحبني، الله يبارك وما شاء الله. شوفوا راني دوك راني كي نكوبي live يا اخي، راني نقعد ونخير وحده اللي بارطاجات بزاف وطاقات بزاف، هاي يخرجوا قدام كل واحد اللي بارطاجا بزاف واللي شغل abonné ويدير كي شغل les réactions ديما، يعني ما خيرش هكذا برك. المهم واش راح نقول لكم، ليلة سعيدة للجميع ومرحبا بكم.